انا الاسم ديالي سمير، ولد الشعب، فهمتيني. ما كنتمي لحتى شي حزب سياسي، ما كنتمي لحتى شي منظمه، ما كنتمي لحتى شي جهة معينه. انا كواحد من ولاد الشعب كيف ما هادو كاملين واحدين من ولاد الشعب. ال groupe ديال Génération Z راه ماشي حزب سياسي، ماشي حركة تنظيميه معينة كتحث على الشغب، وانما واحد ال génération اللي عاشت مع الناس ديال التسعينات وعاشت مع ال génération ديالها وكتعيش مع واحد ال génération باقا يلا طالعه. راه كيف يعقل ان مدارس في ال lycée كتلقى جوج اساتذة ديال ال physique وثلاثة ديال ال SVT وربعه ديال ال maths، كلهم مزاحمين على مسطرة صفراء واحدة كاينه في الاداره. استاذ ديال l'informatique كاينين جوج في المدارس، ما عندهمش data show القليلة باش انهم يخدموا، بلا ما نقولوا ان l'informatique خصها تخدم PC ات، data show الاخرى ما كايناش. بالنسبة عاوتاني نكمل لك في الصحة وغنزيدك عاوتاني نكمل لك في التعليم ونزيدك في الصحه. مشكل ديال الاضرابات، علاش اساتذة ملي كيخرجوا كيديروا اضرابات عطيتهم القمع؟ واحد الحاجة سميتها استغلال السلطه، مارسوا علينا استغلال السلطة، لا حنا لا الاساتذة اللي خرجوا، ومؤخرا حتى الطلبة ديال ال médecine اللي هما الدكاترة ديال المستقبل، اللي هما الاطباء ديال المستقبل اللي غادي يداويونا حنا واللي ربما غادي يحتاجوهم حتى هما، كيتعداو عليهم. واش للدرجة ديال الحكومة فاشلة ما قادراش انها تنزل معانا وتهضر معانا؟ حنا كشباب راه ما باغيين والو، راه وصلنا حنا لواحد الحاجة ديال اننا فقدنا الثقة في الحكومه، فقدنا الثقة في جميع الاحزاب السياسيه، ولينا حنا ماشي كنطالبوا بوجوه جديدة وانما كنطالبوا بوجوه جديدة وتكون صادقه. حنايا ما بغينا حتى شي حاجة. في قطاع الصحة نعطيك مثال، سبيطار كاين في سيدي مومن سميتو سبيطار زرابه، دشنو جلاله الملك، هو اخر سبيطار حاليا تحل، ياك ما كاينش فيه matériel. كتمشي تما كيقول لك هبط سبيطار المنصور في برنوسي، كتمشي لسبيطار المنصور كيقول لك الراديو خاسر، سير لمحمد الخامس. كتمشي لمحمد الخامس تعطي ال sécurité 50 درهم، وهذا داك خونا اللي غادي يدير لك البلاكه تا هو خصك تعطيه من 70 حتى 100 درهم، ما غطيحش ليه على 70 درهم. وعاد سير شوف الطبيب واش مسالي ولا ما مساليش. هذه مشكل. مشكل اخر عاوتاني ديال الدوايات، حنا الدولة الوحيدة الدوايات ديالهم طالعين. بيطادين كيجي من الهند ب 30 ريال، شوفوا شحال كيتباع هنا. اما بالنسبة للدراري ديال قطاع الشغل، حنا بغينا نعرفوا واحد الحاجه، واحد ال système جديد زاد في la fac، ان اللي خدام غادي يخلص، غيخلص واحد la somme ديال في الشهر، وعاد عاوتاني ملي غيبغي ياخذ ال licence وال master ديالو غادي يخلص واحد la somme كبيرة. راه كاينين الناس خدامين بقل من السميك، راه كاينين الناس باقيين خدامين ب 2500 درهم. راه كيفاش ان بنادم باقي خدام 2500 درهم وانت زايد عليه في غلاء الاسعار؟ راه بنادم كيدي مع دابا 200 250 درهم وما كتكفاش في السوق. هاد القضية ديال السيمانة ما كتقدوش. حنا اللي كندويو معاكم ونزيدوا مشكل اخر، مشكل اخر l'ANAPEC، هذيك خاصها حتى هي خصنا نهضروا. النسبة ديالها. كتاخذ نسبه ديالها من انها تشغلك. كاين مشكل اخر، مشكل ديال السكن، سكن عشوائي، عندنا فيه بزاف ديال المشاكل. حنا باقيين حاليا ساكنين في كاريانات، كاريان رحامنا حاليا راه كيتعتبر واحد من اكبر الكاريانات. راه الشتا كتقهرنا والصيف كيقهرنا، راه العذاب كندوزو لدرجة ان ملي كتصب الشتا كيخصنا حنايا نربطوا سبرديلاتنا نديروا عليهم الميكا وكنديروا من رجلينا حتى لهنا. علاش؟ حيت كنوليو غاديين في ضاياش. وبنادم كاين معنا بنادم رجاله كبار، عيالات كبار، ما باغيين والو، باغيين حقنا في التعليم لخوتنا الصغار ولينا حنايا، وباغيين حقنا في الصحة لينا حنا والدراري الصغار والكبار، وبغينا حقنا عاوتاني شوف في السكن اللائق وفي الشغل. حنا ما باغيين والو، كنطالبوا بحقوق ديالنا وبحقوق ديال الشعب كاملين. الشغب اللي ناض بالنسبة لاحداث الشغب. بلاش بلاش بلاش. واحد التوضيح بالنسبة لاحداث الشغب اللي ناضت. شوف شوف اللي ما نساليش. اللي كينسبوها لكم انتم انا نقولها لك من دابا، الدراري اللي كاينين كاملين ديال génération Z، فهمتيني؟ ملي كنقول génération Z كنقول بنادم من 1996 حتى 2013، ياك؟ وكاينين معنا بنادم هنا ماشي génération Z، بنادم كبير. هاي واحد المراة قد الوالدة وكنحترم انها خرجت توقف معانا، كيف ما كنحترم شحال من راجل هنا وشحال من مراة، سواء اللي كانوا معنا في البرنوسي وسواء اللي كاينين معنا هنا.